قلم. لا والله بستحي. شو احكي لك انا؟ لا تحكي لي بحبك. خلص بديش اقول لك بحبك. يعني بتكرهيني؟ بكرهكش، بموت عليك بس بحبكش. كيف هاي صارت؟ خلص انت شو بدك؟ ما دخلكش، انا بحبك وبحبكش، تمام؟ تحبيني؟ ما بتحبيني والله انك مجنونة. لا اسف اسف اسف. كيف صارت؟ المدير. انا اصلا مش عندكم في المدرسة. انت وين مدرستك؟ انا في مدرسة الراهبات. هناك. وانت كيف قدرت تجيب رقمي يا مس؟ والله سألت واحدة، اقسم بالله قاعدة تحكي عنك انك كتير حلوة وعسل. يا طيب وانا كيف بدي اجي اساعدك؟ احكي والله تساعديني. والله اساعدك، والله بدي اعطيك عيوني. الله يخلي لك عيونك يا رب. يا عمري. روح نط جيب تليفون امك، نط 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 انت بسرعة. يعني مش 5، روضة، مش عارفة قديش بالضبط يعني، بس روضة. طيب انت ما شاء الله لسانك طويل. ايش؟ انا لساني طويل؟ لا حلو لسانك. طب ليش هيك بتحكي عني يا مس؟ عشانك ذكي هيك انت يا مس. انا ذكي؟ شوكولاتة يا مس.